السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، كنتمنى تكونوا على خير. هاد التكست هذا لو تكست ديسكريبتيف et comment le définir, comment situer les caractéristiques ou définir les caractéristiques d'un texte descriptif. D'accord. Donc l'objectif ديال هاد الدرس هذا اللي غادي نحط بين يديكم هو الدرس ديال كيفاش نحددوا المميزات ديال واحد النص ديال الوصف. ديجا انا كنت شرحت لكم النص لو تكست ناراتيف وشنو هما المميزات اللي كنعرفوا اللي كيميزوا هذا لو تكست هذا. دابا غنشوفوا شنو هما المميزات اللي كنحددوا بهم مثلا نص وصفي. داكوغ. الوغ هذا هو الهدف. دونك هنا كون فوايي عندكم هنا واحد الصوره وطالبين منكم انكم مثلا توصفوها. الا بغيتوا توصفوا شي حاجه، صوره ولا شخص ولا مكان ولا اي حاجه، شنو هما الحوايج اللي كتستخدموهم باش توصفوا. وان جينيرال نتوما على ما كتعرفوا لحد المستوى ديالكم في التاسع اللي كنتو كتعرفوا. دونك هذا درس ديال 5 ولكن لحد المستوى ديالكم اون جينيرال قريتوا لي زادجيكتيف، الصفات. هادو هما اللي كتعرفوا. ولكن كاين وسائل وحدين اخرين اللي غتعلموا لهم في السانكيام واللي كيساعدوا في الوصف اكثر وكيساعدوا اننا نكتبوا ان تكست ديسكريبتيف من غير لي زادجيكتيف. داكوغ. الوغ غادي كما عودتكم غنقرا لكم هاد التكست هذا وغنحاول نعطيكم خلاصه عامه، يعني نشرح لكم ونقول لكم علاش كيهضر. دونك هنايا كما كتشوفوا كون فوايي سي ان بتي شابو واللي كيعطينا واحد الفكره على هذا النص هذا اللي بين يدينا. كما قلت لكم لو شابو كيعطينا واحد الفكره عامه على النص قبل ما نقراو. Le narrateur parle d'un incendie. Il décrit les flammes qui dévorent le sommet d'une église. لو ناراتور هو الراوي كيهضر على واحد الحريق وكيوصف لينا ديك العافيه، ديك اللهب لي فلام، ديك اللهب اللي كان مجهد كي ديفور لو سومي دو ليغليز اللي كان كياكل القمه ديال الكنيسه، بحال ديك الحادثه اللي وقعت هاد السنه هذه في الكنيسه اللي في فرنسا. هي نفسها. نفس الموضوع سبحان الله كيتعاود. اذا هاد النص هذا مقتطف. هاد النص هذا مقتطف واحد الكتاب ديال فيكتور هيغو والكتاب ديالو اللي سميتو نوتر دام دو باري، ليفر 10 شابيتر 7. يعني هو كاتب واحد لا كوليكسيون، مجموعه من الكتب، مجموعه واحد السلسله فيها مجموعه ديال الكتب وهذا هو العاشر. العنوان ديال الكتاب اللي خدينا منه هذا النص سميتو نوتر دام دو باري والكاتب ديالو الشهير هو فيكتور هيغو. فيكتور هيغو سي ان غران écrivain français qui est né à Besançon en 1802. Donc هذا l'écrivain معروف بزاف. il a décédé aussi à Paris en 1885. C'est un grand poète, c'est un romancier aussi, c'est un dramaturge, c'est un critique. Un poète, c'est-à-dire il a écrit beaucoup de poèmes, كتب بزاف ديال لي بويم. Un romancier, c'est-à-dire il a écrit beaucoup de romans, كتب بزاف ديال الروايات منهم هذا ديال نوتردام دو باري. C'est un dramaturge يعني مسرحي كبير جدا، كتب بزاف ديال البياس دو تياتر. يعني الكاتب ديال المسرح كنسميوه دراماتورج، والكاتب ديال الروايات كنسميوه لو رومانسي، الكاتب ديال الشعر كنسميوه لو بويت. c'est un critique. فيكتور هيغو كان يعني موسوعه. c'est un critique كناقد. داكوغ. هادشي اللي خصنا المهم غير يعني بصفه عامه باش تعرفوا على هاد الشخصيه هذه اللي جد مهمه في الادب الفرنسي. نبداو على بركه الله. tous les yeux s'étaient levés vers le haut de l'église. Ce qu'ils voyaient était extraordinaire sur le sommet de la galerie la plus élevée. العيون كلها كانت كتشوف في القمه ديال الكنيسه وداكشي اللي كانوا كيشوفوا غريب. ce qu'il voyait était extraordinaire. داكشي اللي كانوا ديك العيون كيشوفوا كان غريب. شكون هاد العيون ديال الناس اللي كانوا على برا كانوا كيشوفوا في القمه ديال الكنيسه. sur le sommet de la galerie la plus élevée يعني في السومي يعني في القمه ديال الكنيسه الفوق كاع. plus haut que la rosacre centrale. واحد يعني لا غوزاكر يمكن هي ديك المهم بحال شي ورده يمكن كاينه في الكنيسه وكتكون في القمه ديالها وكاين يعني معلى منها
كانوا كيشوفوا تما il y avait une grande flamme qui montait entre les deux clochers avec des tourbillons d'étincelles. كانت واحد العافيه كبيره بزاف وكانت شاعله مزيان ما بين ديك لي دو كلوشي. يعني لي كلوشي هما كيكونوا في الكنيسه حتى هما. هو الجرس avec des tourbillons d'étincelles يعني كان بحال شي زوبعه ديال العافيه كدور بحال دي tourbillons. Alors une grande flamme désordonnée et furieuse dans le vent emporté par un moment un lambeau dans la fumée. كانت واحد العافيه كبيره بزاف اللي كانت كيديها ويجيبها الريح وكانت كتدي معاها مره بحال شي لي لامبو يعني واحد جزيئات او مثلا شي حاجه محروقه وكطير في السماء. داكور Au-dessus de cette flamme, au-dessus de la sombre balustrade à trèfle de braise, deux gouttières en goule de monstres vomissaient sans relâche cette pluie ardente qui détachait son ruissellement argenté sur les ténèbres de la façade inférieure. Donc, non. تحت من ديك العافية au-dessus de la sombre balustrade تحت من ديك يعني la sombre balustrade à trèfle de braise. donc تحت من ديك اللهب المتوهج la balustrade. المهم نسات تلفت لي الترجمة ديالها. deux gouttières en goule de monstres vomissaient sans relâche. donc كانوا جوج ديال لي gouttières يعني هذوك اللي كيطلعوا يعني بحال قلتو بحال الروبينيات ديال الماء يعني كيكونوا في الكنيسه بدا كيطلقوا ديك الماء كيطيح على ديك كيطيح هكا ديك يعني ديك المنظر ديال ديك الماء اللي كيطيح. وصفوه هنايا الكاتب قالك دير هنايا دو gouttières en gueule de monstres vomissaient sans relâche cette pluie ardente qui détachait son ruissellement argenté sur les ténèbres de la façade inférieure. كان كيتساقط الماء بحال الشكل ديال اللون ديالو فضي على ديك الواجهه الداخليه ديال الكنيسه. يعني ديك العافيه هنا دو غول دو مونستر فوميسي سون غلاش. هنايا يعني ديك العافيه كانت كتبين بحال نقول لكم بحال شي وحوش كاينين فيها. زعما فريمون هذا التكست هذا صعيب بزاف لانه فيكتور هيغو كتبوه هي اولا وثانيا لحقاش مخدم فيه دي زيكسبريسيون مجهدين ودي زادجيكتيف اللي هما واعرين في الاخر في الوصف. المهم اون جينيرال ناس كانوا كيشوفوا في السقف وكانوا كيشوفوا ديك العافيه كيفاش كانت شاعله بحال الشكل ديال الحريق اللي وقع في هذه السنه نفسها ديال ديك الكنيسه اللي في فرنسا. نفس الكنيسه فرنسا اللي وقع فيها ديك الحريق بنفس الاسلوب بنفس الطريقه نفس بحال كتعاود بحال هذا المشهد كيتعاود سبحان الله. au-dessus de la flamme فوق ديك الوهج ديك العافيه اللي كانت شاعله les énormes tours de chacune desquelles envoyaient deux faces crues et tranchées, l'une tout noire, l'autre rouge, semblait plus grande encore de toute l'immensité de l'ombre qu'il projetait jusqu'au dans le ciel. donc هذا كيوصف يعني ديك العافيه اللي كانت شاعله كيبانوا بحال شي جوج وجوه معلقين واحد كحل وواحد احمر. دونك هنا كيبينوا يعني بحال ديك العافيه كتبين يعني ديمون يعني ناس اما كيتحرقوا او لا يعني بحال كتفكر في نار ديال الحساب والعقاب في نار ديال يعني في جهنم. كيبان واحد وجهه كحل وواحد وجهه احمر داكشي كيخلع ديك المنظر. Leur innombrable sculpture de diables et de dragons prenait un aspect lugubre. La clarté inquiète de la flamme les faisait remuer à l'œil. Alors هنا
ديك يعني الخيالات لي سكيبتور دو ديابل كانوا كيبانوا بحال الخيالات ديال الشياطين وديال التنينين، يعني ديك ديال الوحوش في ديك العافيه. يعني هنا بحال كيتخيل هذا الكاتب هذا كيتخيل ديك المنظر ديال جهنم، كيفاش كيتحرقوا الشياطين كيكونوا مع ديك الاشخاص اللي كيتعذبوا، يعني بحال كيتفكر يوم الحساب. حتى هما بالنسبه للمسيحيين حتى هما كيامنوا بنفس الشيء اللي كنامنوا به حنا المسلمين، نفس الموضوع. يعني حتى هما كيامنوا يعني بالدنيا وبالاخره، نفس الموضوع عندهم. التكست هادشي علاش كيهضر، ومخدمين هنا بزاف ديال الوسائل باش ديال الوصف. جد رائع، نص جد صعيب ماشي سهل باش انكم تفهموه بكل سهوله. ولكن هنا اللي بغيتكم تفهموا هو انه مثلا في ان تكست مثلا ناراتيف ملي كيكون عندك نص ديال السردي، شنو كيدير لوتور il raconte ce que font les personnages، كيعاود لنا داكشي اللي كيديروه لي بيرسوناج، داكشي اللي الافعال ديالهم. ولكن في لو تكست ديسكريبتيف شنو كيدير لوتور؟ ماشي كيعاود لينا، ما كيحكي ليناش، mais il décrit كيوصف. soit il décrit les personnages كيوصف الشخصيات، ولا il décrit les lieux، il décrit par exemple les objets، il décrit beaucoup de choses. Et pour décrire باش يوصف il utilise beaucoup de moyens. Donc il faut utiliser des moyens pour faire un texte descriptif. مثلا باش يوصف مثلا شي حاجه ضروري كيلتجئ faire recours à des moyens. Quels sont ces moyens؟ شنو هما الوسائل اللي نستخدموهم مثلا باش نوصفوا؟ عندنا من بين الوسائل المهمه جدا هما لي زادجيكتيف اللي قريتو في الاخر العام اللي فات. وكذلك عندنا دوطخ مويان من بين لي مويان اللي كنخدموهم في الوصف. عندنا لي زادجيكتيف aussi on a عندنا هاد لي زادجيكتيف عارفينهم خلاص. ولي زادجيكتيف فيهم جوج الانواع، كاين لي زادجيكتيف اوبجيكتيف وكاين لي زادجيكتيف سوبجيكتيف. داكوغ من بعد نشرح لكم. وكاين عندنا لي فيغور دو ستيل هما اللي غتقراو هاد العام، اللي هو درس جديد عليكم. لي فيغور دو ستيل اللي هو درس جد مهم، واللي غيتحط لكم واللي هو غيتحط لكم في السيزيام اني، مهم جدا بالنسبه للناس ديال السيزيام. هذا الدرس هذا اللي شوفوا بالنسبه للدروس ديال السانكيام الدراري السيزيام الله يجازيكم بخير، هاد الدروس مهمين ليكم نتوما بزاف، راه هما لا باز ديال السيزيام. لي فيغور دو ستيل انا ماشي كنقول لكم هكا باش تفرجوا في لا فيديو، ولكن كنقول لكم على يقين انكم غتحتاجوا هاد الدروس هادو. عندنا لي فيغور دو ستيل وعندنا لي شون ليكسيكو، الحقول الدلاليه، لي شون ليكسيكو. هادو هما الوسائل اون جينيرال اللي كنحتاجو في الوصف. وكذلك كنحتاجو لي زانديكاتور spatio temporel، les indicateurs spatio-temporels. داكوغ دونك هما هادو هما الاليات اللي كنستخدموهم باش نوصف اي حاجه. كنحتاج لي زادجيكتيف، كنحتاج لي فيغور دو ستيل، كنحتاج لي شون ليكسيكال، وكنحتاج لي زانديكاتور تومبوريل. سباسيو تومبوريل يعني سباسيو جايه من لو ليو، و تومبوريل جايه من لو طون. داكوغ. بالنسبه لي زادجيكتيف قلت لكم كاين اوبجيكتيف، كاين زادجيكتيف اوبجيكتيف، وكاين سوبجيكتيف. شنو الفرق بيناتهم؟ لادجيكتيف اوبجيكتيف هو ملي كيكون كيوصف ليا شيء اون شوز، داكوغ، كيوصف واحد الشيء. الكاتب كيوصف واحد الشيء بواحد الصفه، داكوغ، وديك الصفه كتكون متعلقه بواحد الشيء. مزيان. ولي زادجيكتيف سوبجيكتيف هما لي زادجيكتيف اللي كيستخدمهم الكاتب باش يعبر على واحد الاحساس او على الراي ديالو على شي حاجه. هادو pour décrire مثلا
بور ديكريغ ان سوجي مثلا باش يوصف لنا واحد الموضوع. هادو هما. اذا السؤال اللي كيتطرح واللي خصكم تعرفوه هو واحد النص بغيت نعرفو واش ديسكريبتيف ولا لا. الا لقيت انا فيه مثلا لقيت فيه لي زادجيكتيف ولقيت لي فيغور دو ستيل لقيت لي شون ليكسيكو لقيت لي انديكاتور سباسيو تمبوريل صافي سي ان تكست ديسكريبتيف. وماشي غير هادشي كذلك حتى لي طون فيربو اون جينيرال في لي طون فيربو كتلقاو يعني الازمنه المستخدمه بزاف كتلقاو l'imparfait de description. L'imparfait de description. D'accord. ديال الوصف حيتاش l'imparfait فيه بزاف د الانواع كنا هضرنا عليهم في التاسع. كاين l'imparfait d'habitude كاين l'imparfait de description كاين l'imparfait de المهم دابا تعرفوا من بعد يعني كاين دوطخ imparfait. l'imparfait de description ديال الوصف. اذا هادشي اللي كاين عندكم هنا. اذا هنا احنا غادي نتعرفوا بعدا مثلا شنو ما من بين لي زادجيكتيف اللي خدام لينا. كاين قلت لكم لي زادجيكتيف اوبجيكتيف وكاين لي زادجيكتيف سوبجيكتيف. لي زوطخ مويان قلت لكم كاين لي فيغور دو ستيل. شنو هما لي فيغور دو ستيل؟ هاد لي فيغور دو ستيل هما الدلالات البلاغيه او المحسنات البديعيه. دابا تقراوهم لا بالنسبه للادب ولا بالنسبه للعلوم غادي تقراو شنو هما المحسنات البديعيه. هي واحد الاليه كنستخدموها في الكتابه باش كنعطيو واحد الصوره كنوصفوا مثلا شي شيء كنوصفوا واحد الحاجه وكنعطيو بها واحد الصوره ديال واحد الصوره كتكون لي فيغور دو ستيل كتوصف القضيه احسن من الصفه احسن من لادجيكتيف كتكون عباره عن كلمه واحده ولاصقه في داك الشيء اللي غادي نوصفوه. ولكن فيغور دو ستيل لا كتكون عباره عن جمله وهذيك الجمله فيها واحد الصوره بلاغيه كتعطيك واحد ايماج على شي حاجه. مثلا كنقولوا شنو نقدر نقول لكم كاين بزاف يعني جاتني بالي حتى شي حاجه. لي فيغور دو ستيل مثلا بحال دابا مثلا كاين لي فيغور دو ستيل اللي غادي تعرفوهم نتوما بعدا في السانكيام. عندكم ثلاثه مهمين بزاف. عندكم لا كومباريزون هما اول فيغور دو ستيل غتعرفوا عليهم هذا العام واخا هما لي فيغور دو ستيل غتركزوا عليهم اكثر في السيزيام وهما اللي كيتحطوا في الامتحان عليهم تقريبا 3 نقاط يعني ما تضيعوش ديك 3 نقاط في السيزيام. عندنا وفي السانكيام غتبداو بهم غتبداو تسمعوا بهم وغتعرفوهم ولكن حتى هما كيتحطوا لكم في الامتحان. عندك لا كومباريزون المقارنه. عندك لا ميتافور وعندكم لا بيرسونيفيكاسيون. داكور. لا كومباريزون لا ميتافور حتى هو التشبيه. بيرسونيفيكاسيون تشخيص يعني الا بغيت نترجمها لكم بالعربيه. شنو هي لا كومباريزون؟ مثلا كتقارن ما بين جوج حوايج اللي ما عندهمش علاقه بزاف فهمتوا. ماشي ديك الكومباريزون اللي قريته في التاسع مثلا هذا مثل هذا ولا هذه كبر من هذه ولا هذه صغر من هذه. لا كتقارنوا ما بين جوج حوايج اللي هما ما بيناتهمش واحد العلاقه كبيره وكتجمعوا بيناتهم. مثلا بحال فكرني هذا الكلب حاشاكم عارف كاين اللي ما كيبغيش يقول ديك الكلب حاشاكم ولكن المهم عزكم الله. خو راه انا بعدا ما كنعترف بهذه القضيه. الكلب حتى هو حيوان مخلوق من عند الله وخصنا نحترموا الوجود ديالو في الكون. اذا اونتر بارونتيز هاد الهضره لا كومباريزون المقارنه. شنو نقول لكم المقارنه؟ يعني مثلا كتشوف شي واحد كيهضر بزاف اولا كيبقى يهضر وانت ما حاملش ديك الهضره ديالو وما حاملش ديك الصوت ديالو باغ اكزومبل كتقول له شو كينبح بحال شي كلب كتوقع لكم. المهم لا كومباريزون هي هذه. دونك انا كنقارنه مثلا واحد الشخص بحيوان اولا اذا كنقول مثلا شو كيدير اولا مثلا شي واحد كيجري بواحد السرعه كبيره وكنشبهه كنقول كيطير بحال شي طياره كيجري بحال شي طياره مثلا. دونك هذه هي لا كومباريزون. هادو هما ادوات التشبيه يعني كتكون عباره عن جمله.
لا ميتافور هي تشبيه، غير هي تشبيه هذه وهذه نفس الشيء، غير هذه كتكون فيها اداه التشبيه. كتكون مثلا il parle comme un chien par exemple, il aboie comme un chien. كوم كتكون فيها ديك كوم، مي هنايا ميتافور لا ما كتكونش فيه الاداه ديال التشبيه. لا بيرسونيفيكاسيون التشخيص العكس، يعني واحد الشيء كتعطيه الصفه ديال الانسان، شيء ولكن كتعطيه الصفه ديال الانسان. هذا هو الفرق بيناتهم. اذا درت لكم على لي فيغور دو ستيل. كذلك اللي خصنا نعرفوه في النص الوصفي، ملي كتكونوا كتلقاو بزاف ديال الصفات وكتلقاو بزاف ديال الادوات ديال التشبيه. دابا احنا غنجبدوهم ان شاء الله، غنجبدو لي فيغور دو ستيل اللي كاينين هنا، وغنجبدو لي زادجيكتيف اللي هضرت لكم عليهم. على لي شون ليكسيكو. شنو هو لي شون ليكسيكو؟ لو شون ليكسيكال هي مجموعه من الكلمات اللي كتوصف واحد الموضوع، كتلقاها كتعاود يعني واحد الموضوع. يعني لو شون ليكسيكال هو كاين المهيمن. مثلا لو شون ليكسيكال ماشي ضروري تلقاو غير واحد، تقدروا تلقاو بزاف، ولكن شنو هو اللي مسيطر هنايا بزاف؟ يقدر يكون مثلا بحال مثلا هنا كاينه ليغليز كيهضروا عليها بزاف هنايا، ليغليز والمكونات ديال ليغليز. هادوك كاع الكلمات اللي عندها علاقه بليغليز، عندها علاقه غير بالكنيسه، كندخلوها في المجال ديال لو شون ليكسيكال ديال ليغليز، كنسميوه الحقل الدلالي ديال ليغليز. وكنتو نتوما دوزتو في التاسع، وكيقول لك مثلا اعطيني الكلمات اللي عندها علاقه مثلا بالجسم، او لا عندها علاقه باللباس، او لا كيجبدوا واحد جوج كلمات ولا ثلاثه في الامتحان. ونفس الشيء هنايا، دابا غتركزوا عليه مزيان، لان عندكم حتى هذا لو شون ليكسيكال غدوزوه امتحان بجهوي. حاجه اخرى، هذاك ملي كيوصف لنا الكاتب هنا، ملي جاي يوصف شكون اللي كان كيشوف، واش الكاتب بعينه كان كيشوف هذا الشيء اللي كيقولوا هنا، ولا اشخاص وحدين اخرين كيشوفوا هذا الشيء اللي كيتوصف هنا. اذا الطريقه باش كتوصف هذا النص هذا، او هذاك الشيء اللي في ديك النص يعني كتعطيني النظره كيفاش كيتشاف ديك النص، ديك الموضوع كتختلف. الا كان مثلا الشخص اللي كيعاود لينا هذا الشيء اللي موصوف هنا ما دخلش، ما كانش حاضر مثلا في ديك الواقعه، مثلا هذاك اللي كيشوف ديك مثلا ديك الحريق ما كانش هنا، غير عاودوا له. اذا هنايا كنسميو هذه يعني النظره كيفاش تشاف الموضوع، كنسميوها لا فوكاليزاسيون، وهي اللي عندكم هنايا لو بوين دو في او لا فوكاليزاسيون، كيفاش مثلا الموضوع تشاف. الا كان الشخص اللي كيعاود لينا مثلا هذه الواقعه هذه داخل هنايا في يعني كيشترك هنايا مع الناس اللي كاينين هنايا، داكوغ، كنسميوها سيتي فوكاليزاسيون انترن. وإلا كان خارج على يعني الموضوع، يعني ما داخلش، كتكون اكسترن. والمهم وكاينه زيرو خلاص، وكاينه اومنيسيون ولا كنسميوها زيرو. اذا هنايا بحال مثلا شكون اللي كان كيشوف هذه الحادثه، مثلا كان هنايا قال لك تو لي زيو سيتي لوفي، الاعين كلهم كانوا كيشوفوا، و سو كيل فوايي ايتي اكستراوردينير، داكشي اللي كانوا كيشوفوا. يعني هنايا كان حتى هو داخل في الموضوع وحتى هو كان كيشوف. اذا هنا انترن، هنا راه كان هو داخل في القضيه. ملي كيكون انترن، الشخص اللي كيكون كيشوف داكشي وكيعاودوا بفمو، كيعاودوا يعني بواحد الطريقه واقعيه اكثر، واللي كتخلي واحد التاثير في ديك القارئ اللي كيقرا. ديك القارئ كيزيد يتيق بداك الشيء اللي كاين اللي واقع. هادشي اللي كنقول لكم راه مهم جدا، وراه خصكم تاخذوه بعين الاعتبار. هاد الشيء اللي ممكن دابا اللي جاني انا في بالي. اذا هادو الامور اللي خصكم تعرفوهم. كاين عندنا لو شون ليكسيكال، عندنا لي فيغور دو ستيل، عندنا لا كاركتيريزاسيون مازال ما درتكمش عليها، لي بوين دو في، لي زانديكاتور سباسيو طومبورال. لي زانديكاتور سباسيو طومبورال كذلك المؤشرات ديال الزمن والمكان. شنو هما لي زانديكاتور سباسيو طومبورال؟ بحال مثلا en bas, en haut, au-dessus, au-dessous, sur, sous، يعني ديال المكان. هادو هما لي سباسيو.
temporel ديال مثلا hier, demain, aujourd'hui, le lendemain, l'année prochaine. يعني ديال الزمن. هادو هما لي زانديكاتور سباسيو temporel. داكور. اذا دابا نتوما عرفتوا شنو هما عرفتوا مزيان شنو هما الادوات اللي كنستخدموا باش نميز مثلا واحد النص وصفي. وحنا دابا غادي نحاولوا اننا نجبدوا هذا الشيء اللي قلنا كله، نحاولوا نخرجوه من هذا النص هذا، نحاولوا نخرجوا شنو هما لي زادجيكتيف اللي كاينين تما، لي فيغور دو ستيل، لي شون ليكسيكو، لي زانديكاتور سباسيو تمبوريل، لو طون فيربو اوسي، ونحاولوا نفهموا اكثر. بالنسبه دابا غادي باش ما نطولش لا فيديو غادي ندير هذا هو الجزء الاول، والجزء الثاني اللي غادي نخرج معكم فيه الاسئله. هاد الاسئله اللي هما جد مهمين غادي نحطو ان شاء الله. كذلك كنتمنى انكم ما تبخلوش عليا بالتشجيع في القناه وتكليكيو على جيم اشاك فوا. الا كنتو ما فهمتوش شي حاجه حطوها في لي كومونتير، بغيتو شي حاجه المهم حطوا في لي كومونتير، راني كنقرا لي كومونتير كلهم. بالنسبه للناس ديال السيزيام اللي محتاج السيزيام قولوا لي شنو هما، يعني راني حاطه ديجا واحد دي فيديو ديال السيزيام، لا بالنسبه للمات ولا بالنسبه للفرنسيه. الى كنقترح عليكم انني نبدا معكم بانتيغون. دونك انا غير كتاب ما كانش عندي دابا عاد جبتو، نبدا معكم بانتيغون ديال جون اونويل، نشرح لكم بالعربيه الا بغيتو بالدارجه نقراها معكم في نفس الوقت. واخا غندير دي فيديو طوال باش نقرا معكم انا هادشي ونشرح لكم بالعربيه، وكذلك نقراو في نفس الوقت وحنا كنشرحوا. وكذلك اذا كان عندكم شي مقترح واحد اخر حطوه في لي كومونتير. وشكرا على المتابعه والى اللقاء.